السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساء الخير، مساء الأنوار. واش راكم؟ واش أحوالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. يا البنات، جيت لكم موديلات روعة روعة، أناقة. شوفوا لي الموديل يا البنات، راهي تاع دار. شوفوا لي هاد الأناقة في القطيفة royale. شوفوا لي التطريزة نتاعها كيف جاية حلوة يا البنات. دي الرقبة officier مفتوحة حنايا في الرقبة، الذراعين بالفولار جايين bombés، وعندهم هنايا كما راكم تشوفوا les plis وخارجين عراض، وهنايا داروا لهم بوندانا بالقطيفة كذلك مطروزة، ولمو العرض جات bombée ما شاء الله. موديل تحفون أنيق وفيه عدة ألوان، نشوفوا مع بعضنا الألوان. شوفوا لي تاني ال marron تاعها جميل جدا، نفس الموديل نفس الرشمة، تختلف في اللون فقط. موديل إن شاء الله ينال إعجابكم ويعطيكم فكرة باش تخيطوا الموديل. كذلك نمروا الموديل هدايا. شوفوا البنات، موديل ما شاء الله، شوفوا لك شي زوين جاي غير بالستراس كما راكم تشوفوا ما شاء الله. جاية الرقبة V معمرة ب les perles و les strass بالحزام، والذراعين بالفولار منتهي باللاستيك هنايا كما راكم تشوفوا. وكما شفتوا فيه عدة ألوان، شوفوا لي الألوان تاعو، فيه الأسود، فيه ال bleu nuit. اليوم البنات الطابلات ما حبش تخدم لي، راني نحاول معها ما حبتش تقرا لي الفيديو، الله غالب. شوفوا لي الموديلات، الالوان راهي ما شاء الله. كذلك شوفوا لي هذا الموديل البنات، تحفون انيق. شوفوا كيفاش جاي. هذه قطيفة قطيفة à rayures البنات، جاية cache-cœur يعني متقاطعة، وكذلك فيها عدة ألوان، معمرة ب les strass و les perles الرقاق اللي يتكسلو بالحديد. والألوان تشوفوا كيما راكم تشوفوا فيهم الألوان ما شاء الله تحفونين. شوفوا الأخضر، البيج، الأحمر، يعني موديل ما شاء الله. شوفوا لي الألوان راهي روعة. كذلك شوفوا لي الموديل هذا البنات، جاي الرقبة مربعة منتهية V، معمر غير ب les strass، الذراعين trois quarts، فيهم les plis هنايا البنات، جاية بشقة معمرة ب les perles هنايا معدية بالستراس، وجاية عادي évasée. وكما قلت لكم تاني فيها عدة ألوان، الألوان تاعها ما شاء الله تحفونين. شو الأزرق، ال vert، ال mauve، الأخضر الزيتي، يعني موديل فيه عدة ألوان، أسود. كذلك جبت لكم هاد الأناقة البنات، جاي في القطيفة المنمر، شوفوا كش جميل. جاي تاني cache-cœur لكن ماهوش cache-cœur بزاف، جايب البوندانا هنايا في القطيفة royale ب les plis هنا، عنده حزام، الذراعين جايين simple ومنتهيين باللاستيك. وكما راكم تشوفوا البنات فيه عدة ألوان ما شاء الله، فيه ال vert، فيه الأحمر، وفيه كذلك الأسود، ال bleu، يعني ألوانه ما شاء الله. وشوف كيفاش مطرش هنايا ب les perles ب les strass، حلو ياسر، ان شاء الله ينالوا اعجابكم. شوفوا الالوان راهي ما شاء الله. كذلك جبت لكم هذه الموديلات دائما مع القطيفة، الرقبة جاية مربع دائرية، ذراعين trois quarts مفتوحين هنايا شوية راهي باينة، معمرين تاني غير بستراس. تقدري ديريها هنايا فتلة. تقدري ديريها بالطرز، فيها les pinces هنايا وهابطه des évasé عادي. موديل تحفون تاني، شوفوا لي هذا الموديل تاني البنات ما شاء الله، مطرز بهذيك الفتله اللي ملونة في عده الوان، موديلات ما شاء الله تحفونه. شوفوا لي الاحمر نتاعها، شوفوا لي كيفاش جاية مطروزه، شوفوا ما شاء الله كما قلت لكم فيها عده الوان، الاخضر، ال rose. بنات انا اترككم في رعاية الله وحفظه، نقول لكم سلام. كملوا الفيديو للاخير.